ده اهم فيديو هتشوفه عن الكرياتين، فاعمل سيف للفيديو عشان هيجاوب على كل استفساراتك. الاول، هل في فرق ما بين كل الانواع دي اللي باسعار مختلفه؟ في الحقيقه لا، المهم ان هو يكون مونوهيدريت. طب هل في انواع تانية منه؟ طبعا اتعمل ليكويد واستر وحاجات تانية كتير كلها مش مفيده. المونوهيدريت هو افضل حاجه، لكن الباقيين دول كلها سبوبه عشان يبيعوا اكتر. طب اخد منه قد ايه؟ بتاخد 5 جرام في اليوم، بس ممكن تاخد اكتر من كده على حسب جسمك. يعني لو كبير شويه ممكن تاخد 6 ل 7 8 جرام عادي. طب هل هو بيحبس ميه تحت الجلد؟ في الحقيقه لا، لان في فرق ما بين نوعين. في ميه بتتحبس تحت الجلد ودي اسمها اكسترا سيلولار ووتر، وفي نوع تاني بيتحبس جوه العضلات ودي اسمها انترا سيلولار ووتر. اللي بتتحبس تحت الجلد دي اللي بيسببها حاجه زي الملح، فساعتها جسمك بيكون مغيم وتفاصيله مش باينه. الكرياتين هنا بيساعدك تحبس ميه جوه العضلات، فده بيخلي ريكفري اعلى ونمو عضلي افضل. طيب هل ده بيوقع الشعر؟ في الحقيقه لا، لو انت عندك صلع وراثي كده هيحصل لك. والموضوع ده انتشر بسبب دراسه واحده بتقول ان سقوط الشعر ليه علاقه بالكرياتين، لان فيه هرمون لقوا ان هو بيزيد لما الكرياتين بيتاخد. لكن في الحقيقه في دراسات كتير جدا اثبتت عكس ده. طب هل في فتره اخدها وبعد كده اريح؟ لا برضه عادي، ممكن تاخده لمده 5 سنين ورا بعض من غير اي اضرار، ودي برضه دراسات اتعملت وعادي انك تاخده متواصل. طب هل بيجيب فشل كلوي؟ لا عادي، ممكن تاخده مش هيحصل لك حاجه لو انت كويس، لكن لو عندك مشاكل في الكلى طبيعي انك ما تاخدوش. حتى استهلاكك للبروتين لازم يكون قليل. ولو عايز تاخد اعلى خصم على الكرياتين ممكن تخش موقع ايفيد، عاملين خصومات عاليه جدا. غير ممكن تستخدم برومو كود سي ماجد 5 هتاخد اعلى خصم.